أعداد متتالية مجموعهم 87 ما أصغر عدد. طالما قال لي يا جماعة في السؤال كلمة متتالية، أعرف إن الوسط الحسابي هو نفسه الوسيط. تمام كده؟ يعني إيه وسيط يا جماعة؟ الرقم اللي في النص. طيب نجمعهم كلهم على بعض كده يا شباب. 87 واقسم على 6، نجيب الفاصل بالظبط. يبقى 87 أقول كده الوسيط هيساوي 87 قسمة 6. 8 على 6 فعل 1 وباقي 2. يبقى عندك 27 يا جماعة. 27 على 6 دي أقرب حاجة ليها فيها الأربعة. 4 في 6 طبعا ب24. وباقي معانا كام؟ باقي معانا 3. 3 يا جماعة على 6 مينفعش أحط لها صفر وأحط فاصلة. 30 على 6 ب5. يبقى يا جماعة الرقم اللي في النص 14 ونص. تمام كده يا جماعة. هو قال لي أعداد متتالية طبعا. ده يا جماعة بس مجرد الوسيط. ده الوسيط قبله 3 أرقام وبعده كام؟ 3 أرقام. لكن ده لا يحسب جنب معاهم خالص. يبقى اللي قبله كام يا جماعة؟ 14 ونص. هتقول لي هنا مثلا 14 و13 وكام؟ و12. يبقى أصغر عدد فيهم هو ال12. ما